عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 796 ونستكمل فيها مناسك الحج العملي في دين التصوف. معروف الإحرام. الإحرام الحقيقي كما قلنا أنه هو أن تدخل بيت الله الحرام وأنت عازم بقلبك على أن تأتمر بأوامر الله وأن تنتهي عن منهي الله. مش في حكاية اللبس المضحك ده الكوميدي ده، لكن هو ده اللي يعني بيصير. فجماعة الصوفية برضو عملوا نفس الحكاية، يعني عملوا لبس برضو، بعض الناس منهم عملوا لبس برضو وسموه لبس الإحرام. ففي مناقب عبد الرحيم القنائي يا جناوي، ساعات أقول لك يا سيدي الجناوي، سيدي عبد الرحيم، واسم عبد الرحيم هناك كتير قوي نسبة لعبد الرحيم القنائي. ففي كتاب المناقب بتاعته يقول لك: اتفق أهل بلاده على تجربة إجابة الدعاء عند قبره. قال له يعني عشان خاطر الدعاء بتاعك يستجاب عند القبر بتاعه، القبر المقدس عندهم يعني. بيقول لك: يوم الأربع يمشي الإنسان حافيا مكشوف الرأس وقت الظهيرة ويصلي ركعتين. طب يصلي لمين؟ طبعا ده للولد، ده الأخ عبد الرحيم القناعي. ويقرأ شيئا ثم يقول: اللهم إني توسلت لك بجاه نبيك وبأبينا آدم وحواء وما بينهم من الأنبياء والمرسلين وبعبدك عبد الرحيم اقضي حاجتي. يعني عملوا بقى طريقة للتوسل بعد ما الراجل بقى يمشي حافي وراسه مكشوفة. خلي بالك، كان في العصر المملوكي كشف الرأس أكبر إهانة. يعني لما كانوا يحاولوا يهينوا واحد يجرسوه تجريس، يعني يطوفوا به في الشوارع والناس تشتمه وتلعنه ويكونوا مكشوف الرأس. فلما يجي بقى يجعل لك من ضمن المناسك ان اللي رايح يستغيث ويتوسل بعبد الرحيم الجناوي يكون عافي وراسه مكشوفة، يعني عامل نفسه في منتهى الإذلال. وبين وقت الظهر طبعا الصعيد بتبقى الدنيا حامية جدا، وصلي ركعتين ويتوسل بقى بجاه النبي. يا اخوانا، النبي مش له جاه، ربنا قال: ليس لك من الامر شيء. فمفيش حد عنده نفوذ عند ربنا، يعني ما له من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه احدا. لكن يقول لك بجاه النبي، استغفر الله العظيم، يقول لك بجاه النبي وابينا ادم وحواء وما بينهم من الانبياء والمرسلين، وبعدين اهم شيء بقى يختم يقول لك: وبعبدك يعني بجاه عبدك عبد الرحيم الجناوي، يعني اقضي حاجاتي. وكانت بقى هي الطريقة الموجودة، يعني الكلام ده موجود في المناقب بتاعت عبد الرحيم القنائي. لكن في واحد مؤرخ اسمه الإدفوي من إدفا، له كتاب مشهور قوي اسمه الطالع السعيد في أخبار نجباء الصعيد. فكان بيتكلم عن الموضوعات دي موجودة، يعني مش مجرد كلام بيتكتب في المناقب، لا ده ممارسات. يقول لك الإضفاء في مؤرخ الصعيد في كتاب الطالع السعيد يقول: هناك فائدة اسمها فائدة الأربعاء، وأن يتجه الفرد يوم الأربعاء من كل أسبوع إلى مزار السيد القنائي بعد الظهر حافي القدمين، ثم يتوضأ ويصلي ركعتين ويقرأ شيئا من القرآن الكريم، ثم يدعو هذا الدعاء: اللهم إني أتوسل لك بجاه نبيك وأبينا آدم وحواء إلى آخره. وبعدين يقول: لا تزال هذه الطريقة متبعة حتى الآن. الأخ عبد الرحيم القنائي كان متوفى في العصر الأيوبي، لكن ظل شهرته موجودة في العصر المملوكي ثم في العصر العثماني وحتى الآن. هنا تطرف بقى في مناسك الإحرام، لأن هم أوجبوا خلع الحذاء، وما فيش في الإسلام خلع حذاء عند الطواف، ولا حتى خلع حذاء في الصلاة. خلي بالك، ممكن أن تصلي وأنت ترتدي الحذاء مادام طاهر. ايه الفرق يعني؟ لكن هناك بقى ما يصحش ان انت تقف قدام الضريح وانت لابس جزمه، لا لازم تخلع الجزمه ولازم تبقى حافي. ما هو شعب حافي بقى. الشعراني بيقول لك عن شيخ الخواص انه كان اذا زار السيده زينب يعني القبر بتاعها بادر بخلع نعله من العتبه ومشى حافيا
حتى يجاور مسجده. طيب ده عن الإحرام. بعد كده الطواف. طبعا في طواف بالبيت الحرام، هم عملوا أيضا طواف بقبر الولي، فده من المناسك المشهورة والعادية. ابن دقماق له كتاب في التاريخ بيقول لك يذكر طريقة للطواف كان يمارسها المسلمون على سطح الجامع العتيق اللي هو جامع عمرو أو مسجد الفسطاط، تماثل طريقة الطواف عند الكعبة. المصريين قدسوا جامع عمرو بن العاص وقالوا بقى ان نروح له في كذا وكذا كأنه حج، وعملوا طريقة للطواف فوق السطح بتاعه او عد السفح بتاعه. يقول لك والطواف به 7 مرات، يبدأ بالأولى من باب الخزانة الأولى التي يستقبلها الداخل من باب السطح، ويتلو إلى نصل إلى زاوية السطح اليسرى عند المنزلة المعروفة بعرفة سموها عرفة. يقف على الناس ثم يدعو من أراد يمر ويتلو أن يصلي إلى الركن الشرقي، الركن عند المنزلة المشهورة بالكبيرة، ثم يدعو بما أراد ثم يمر إلى الركن البحري فيقع في محاذاة لغرفة المؤذنين، ثم يدعو بما أراد ويتلو إلى الطواف إلى يفعل ذلك 7 مرات. هنا تشريع بقى في الطواف في حتة في المسجد العتيق أو المسجد عمرو بن العاص أو مسجد الفسطاط، هو 7 مرات وفي نهاية، وعاملين بقى ديكورات معمولة بقى تمثل الصفا والمروة ووقوف ومأذنة اسمها عرفة ودعاء في الطواف. لسه بقى بس حاجة واحدة ان هم يلاقوا بئر زمزم هناك. على فكرة برضو الأستاذ ابن دقماق بيقول لك ان في برضو بئر زمزم، وبيقول لك ان هي عند خزرة البئر التي بالجامع. أخبرني من جرب ذلك غير مرة وذكر أن ماء البئر المذكور من شربه لما أخذ له، يعني إذا واحد عنده حمى وخد المية من البير ده بتروح عنده الحمى، واحد عنده زكام، واحد عنده إسهال إلى آخره. طيب يا إخوانا، طب هو عايز بئر ليه؟ طب ما النيل جنبه. لكن هو المفروض إن هم عايزين إيه؟ يعملوا نصب حتى في مسجد مش فيه قبر، يعني مسجد عمرو بن العاص مش فيه قبر، مش فيه قبر عمرو بن العاص، لكن هم صمموا أن يجعلوه رجسا من عمل الشيطان. أشهر حاجة بقى اللي هو مسجد الحسين. ومسجد الحسين طبعا هو بني على أسطورة بتقول إن الوزير الأفضل ليه راس الحسين في عسقلان. طب إزاي يعني ليه راس عسقلان فين وكربلاء فين أو المدينة فين؟ هو المشهور إن الحسين بعد أن قتل في كربلاء ظل جسده وجسد أصحابه في كربلاء لغاية لما شوية أعراب جم ودفنوهم. أما رأس الحسين فحملت مع زينب أخته إلى يزيد بن معاوية، وبعدين رجعت بها زينب إلى المدينة ودفنت هناك. لكن اتعمل طبعا كام ضريح على رأس الحسين، يعني الحسين بقى له روس كتيرة أو الروس. وبعدين لما ضعفت الدولة الفاطمية فالوزير الأفضل لقى فكرة كويسة، قال لك إن أنا لقيت رأس الحسين فين؟ في عسقلان. قال يعني معاه دي إن إيه بتاعت رأس الحسين أو بتاع، يعني هي رأس الحسين ما أصبحت جمجمة، يعني إذا كانت موجودة يعني إيه اللي عرفك إن دي رأس الحسين وأنت كنت هناك وأنت عارف شكل الحسين إيه؟ لكن هو الناس طبعا هبل وبتصدق. واتعمل بقى ضريح الحسين في القاهرة، وابن جبير بقى ذكر بقى اللي بيحدث في الحج إلى ضريح الحسين لما كان زار مصر. وشاع بقى أساطير كتيرة، يعني من ضمنها أن أستاذ كان رئيس جامعة كان من قسم التاريخ في جامعة الأزهر، كان بيقول لنا إن هو لما بيروح ويكون ظهره وجعه ويقعد جنب العمود بتاع في مسجد الحسين ويحك ظهره في العمود بيشفى. حاجة تضحك. ابن الزيات قال لك عن مسجد الرحمة مسجد بني قرافة، وكان من الحقه من المصريين امر ضيقه واصواته شده يقصد هذا المسجد ويصلي فيه. اي واحد تحصل له مصيبه يروح للمسجد ده ويؤمر بالدعاء فيه، واذا دعا فيه بقى تزول همومه وتفرج غمومه وتقضى حوائجه.
وروى ابن زياد عن بعضهم انه مرضا شديدا فرأى في المنام يقول امضي لقبر عبد الله بن عبد الرحمن بن عوف وقف بينه وبين الشريف المدفون معه في التربه والصق زارك الحياة وابتهل الله فلما اصبح فعل ذلك فعافاه الله. وبنا قال لك وما وقعت بعد ذلك في شده او تعثرت علي حاجه الا اتيت المسجد ودعوت فيستجاب لي. طبعا هذا هجس في هجس في هجس. لكن دي بقى المناسك القولية والعملية للحج الصوفي. أهلا وسهلا بكم أحبابي ونرجوكم حضرتك قرآن في قناة القرآن في مصر على القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك وعليكم السلام.